بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. हम आपको अपने इस चैनल मसनून दुआ पर खुशामदीद कहते हैं। आज हमें इंशाअल्लाह अज़ान के बाद दुआ सीखेंगे। अल्लाहुम्मा रब्ब हाज़िहि दावति التامة اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمود الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة لا تخلف الميعاد إنك لا تخلف الميعاد